السلام عليكم وحياكم الله في حلقة جديدة من الطابق الخامس. اليوم عندي لكم وصفة أنا وايد أحبها وغيرتها وايد عن الطبخة الرئيسية. أنا كانت فكرتي حق هذه الطبخة هي أساسها الشيبرد سباي اللي هي فطيرة الراعي. ناخذ لحم مفروم، طبقة حلوة لذيذة مستوية عدل، وفوقها طبقة ماش بوتيتو كريمي عدل، وبنحطها في الفرن. صينية نقدر نستخدمها يوم الجمعة حق سحور عزيمة، حتى واحد قاعد يطالع التلفزيون يحطها قدامه بس قاعد ياكلها. وايد لذيذة، والوصفة كلش سهلة. لا تنسون تسوون لايك وسبسكرايب على قناتنا هني في انستغرام وعلى قناتنا على اليوتيوب عشان احنا نقدر نواصل ونعرف انتم شنو تبون، ولا تنسون تقولون لنا شنو تبون في الحلقات الجاية. حق وصفتنا اول شيء بنبتدي فيه لحم مفروم. بسبب اسمها شيبرد باي جات من الرعاة الغنم في بريطانيا هي الطبخة، فيستخدمون لحم غنم. اذا ما تحب طعم لحم الغنم تقدر تحط اللي هو لحم البقر، بس هي الاصل لحم غنم. انا عادة ساعات حتى اخلط نوعين من اللحم فيه عشان يعطيني ليونة البقر وطعم الغنم واخففها حقي عندنا في البيت. حط اللحم على طول في الطابي وهو على نار هادية عشان اقدر افصله عن بعض. هني انا عندي اللحم مبرز لي اياه القصاب جاهز. من اول شيء بحط فيه اكليل الجبل الروزماري. تبون تشيلون زفورة لحم حطوا روزماري من البداية. من اللحم بينزل الماي بيختلط مع الروزماري مع اكليل الجبل وبيعطينا ريحة وايد حلوة هني في المطبخ، وبيشيل كل الزفورة اللي موجودة في المطبخ. الحين بدأ اللحم ينزل الماي اللي فيه، بنتظر انزل يطلع الماي ينشف الماي اللي في اللحم كله قبل لا احط المكونات الاساسية عندي حق هاي الطبخة. حق حمسة اللحم عندي بصل، عندي ثوم، عندي يزر، كرفس، طماط، وعندي تايم، وهني اوريدي استخدمت اكليل الجبل. وحق الوي بحط شوية بقدونس، واقدر بحطه بعد ويا الحمسة. عندي لكم سؤال، شنو الصواني اللي تحبون تاكلونها؟ تحبون مسقعة، تحبون بشاميل؟ شنو الصواني اللي تحبونها؟ قولوا لي، كتبوا لي تحت هني في الكومنت شنو الاشياء اللي انتم تحبونها عشان ابي اجرب كم من وصفة من وصفاتكم اللي موجودة. الحين عندي اللحم نشف فيه خلاص، بدأ يتغير لونه، بدأ ينفصل عن بعض. اول شيء بحط البصل، تقريبا بحط نص بصلة في اللحم، وبحط الثوم بعد وياه. من اول شيء الثوم بحط تقريبا قفشة طباخ. ببتدي احمس البصل ما ابي يتغير لونه، فبس انه هو يقعد ياخذ الزفورة اللي موجودة في اللحم. الحين عندي البصل تقريبا عقب دقيقة بس بدأ يتغير لونه. بحط يزر، اليزر على كيفكم حطوا خذوا راحتكم. اليزر من احسن الاشياء اللي تحطونها مع اللحم المفروم لانها بتشيل الزفرة منه في كل شيء. وعندكم الكرفس، اذا الكرفس موجود وايد زين، اذا مو موجود عادي تقدرون تستثنون عنه. تقدرون تحطون حتى اللي هو الليكس اللي هو البقل. في ميكس معروف اللي هو يسمونه الميربوا او اللي هو الميكس العطري، اللي هو يتكون من يزر بقل وكرفس. هذه اي شيء تحطه ويا لحم ويا دياي بيشيل لك الزفوره اللي موجوده في الطبخه وبيعطيك ريحه حلوه في المكان. بنبتدي نحط هني الاعشاب الثانيه اللي موجوده عندنا. انا بحط تايم، احب طعم التايم مع اللحم تقريبا. والله بصراحه احب التايم ويا اغلب الاشياء لانه من الاعشاب اللي صدق حلوه. الطبخه الاصليه في بريطانيا يضيفون فيها بازلاء، انا شخصيا ما احب احط فيها بازلاء، فازيد الخضروات الثانيه. عندكم خضروات ثانيه موجوده في البيت تقدرون تحطونها الحين في الحمسه وتطبخونها وياها.
مثل ما شفتوا ترى كل الخضرة اللي قصصتها ناعمة داخل اللحم، لأن أبيها تستوي بطريقة بسرعة. لو كبرت الخضرة بتاخذ لها وقت أكثر، الخضرة الصغيرة تستوي أسرع. عندي اللهم شوية طماط قصيته شوي أكبر والحين بضيفه. أنا الطماط بستفيد منه إنه يعطيني الماي والتماسك حق هذه الحمسة. إذا ما تبي تحط طماط تقدر تحط هني معجون طماط تقريبا نص ملعقة أكل. المكون الرئيسي الثاني في هذه الطبخة اللي هو الماش بوتيتوز، البطاطس المهروسة. حق تسوية البطاطس المهروسة ما يبي لها شيء، ناخذ بطاطس نحطها في ماي مملح، عقب نطلعها نهرسها، نحط لها شوية زبد، نحط لها شوية كريمة أو حليب ونهرسهم مع بعض، وبيطلع عندنا بطاطس مهروس لذيذ وجميل. كل ما تبون تخلونه يصير ناعم زيدوا عليه كريمة أو الحليب وبيصير أنعم معاكم. إذا تحبونه أي بس خففوا الحليب. فأنا الحين عندي هني البطاطس المهروسة، باخذ عندي مثل ما تشوفون هني بيضتين، صفار بيضتين، بس بكسر الصفار، بحط تقريبا 3/4 في البطاطس، باقي بخلطه تأكدوا انه يمزج عدل. البطاطس البيض اللي حطيناه داخل البطاطس حق وقت اللي نحطه فوق اللحم وندخله الفرن بيعطينا تماسك وبيعطينا لون ذهبي حلو ان شاء الله فوق الطبخة. فهذه عندي الحين البطاطس انخلط. باخذ لي شوية بارميسان تشيز، شوية هاي على كيفكم، تبي تكثر عادي ولا تقولون حق احد، انا بس بقول لكم شوية بعد شوية. حطيت فيها بارميسان تشيز تقريبا ملعقتين طعام. اهم شيء لا تنسون تبهرون تملحون الماش بوتيتو. نحط لها ملح، بنحط لها شوية فلفل اسود، وهذه عندنا الماش بوتيتو كأنها كريمة مثل ما تشوفونها هني، وتأكدوا ان لازم تذوقونها عشان تعرفون اذا تحتاج تمليحة والله. نعم بيرفكت. الحين عندي حمسة اللحم جاهزة، الطماط نزل الماي اللي فيه، الخضرة جاهزة، ليزر للحين اتوقع فيه طقة، البصل للحين فيه طقة، ففي عندي اللحم لين، الطماط سوفت، عندي ليزر في طقة يابس، ففي عندي أكثر من شيء في حلجي. فهاي شيء ضروري انت في الطبخة، ما يصير ان الطبخة من فوق لتحت كلها لينة. صدق احنا في البحرين نحب كل شيء لين، بس حلو بس يصير عندك كونتراست في حلجك من المكونات. بملح اللحم ملح، وبعدين بحط له شوية فلفل اسود. اذا تبون تحطون فلفل تقدرون تحطون فلفل مع وقت اللي تحطون فيه البصل، اذا تبون تزيدون حرارتها، بس عادة هذه مالتي حارة وحلوة حق اليهال. اليهال يحبون ياكلون ان فيها ماش بوتيتو، فيها اللحم، عرفوا وانتم تعرفون عيالكم شو يحبون، فحطوا لهم الخضرة اللي يحبونها. انا في ذي المرحلة شو بسوي؟ بشيل اكليل الجبل اللي عندي، وبشيل الروزماري اللي عندي من الجدر وبس، وبخلط الباقي. سؤال اليوم، وين شايفين ذي من قبل؟ اللي قال ببجي ترى صح، بستخدم انا الطابة مال ببجي. عندكم اي صينية عندكم طابة مال ببجي استخدموا. هذه عندي الحمسة حطيتها كاملة في الطابة ووزعتها حول قدر المستطاع ان تكون نفس الارتفاع. الحين ما علينا ناخذ خلطة الماش بوتيتو اللي عندنا وبننزلها على اللحم. مثل ما تشوفون الماش بوتيتو هني كلش ناعم، فابغى انزله بهاي الطريقة وبوزعه على الوي. وزعنا البطاطس كامل الماش بوتيتو على اللحم، ونتأكد ان كثافته نفس الشيء. بناخذ فرشاة المطبخ وبنحط عليه بقية البيض اللي عندنا عشان لونه يطلع ويانا حلو وقت اللي نحطه في الفرن. مساعة قلت لكم جبن شوي، الحين بعد بحط شوي جبن، شوية شوية شوية، ما حد يدري، اسألكم ايش كثر جبن؟ شوية. البارميسان تشيز بيعطينا ملوحة وحلوة وبيعطينا اللون الذهبي اللي نبيه في الطبخة. ما علي الحين اخذها الفرن درجة حرارة 200 درجة مئوية عشان بس يعطينا
لون. اوريدي اللحم عندنا مطبوخ، عندنا البطاطس مطبوخ، بس نبي لون حق الجبن. تقريبا بياخذ 18 ل ثلث ساعة، مو باكثر من ذلك. عجبتكم ذي الحلقة؟ لا تنسون تسوون لنا سبسكرايب ولايك وشير عليها، وقولوا لنا تحت شنو تبون في الحلقات الجاية.